يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون أصابع الزعتر المالحة، ورح نعمل كمان بسكوت مالح بنكهة الجبنة. طبعا هذول الوصفتين المكونات تقريبا متوفرة عنا في البيت، نكهتهم جدا شهية، مناسبات كثير بأجواء الشتوية وأجواء المدرسة. تابعوا معي الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحضر لعجينة الأصابع الزعتر المالح. رح نحتاج في البداية كاس وربع من المي، طبعا عندي المي هون لازم تكون دافية. رح نحتاج معلقة صغيرة من الخميرة. مع الخميرة هون رح أحط معلقة صغيرة من السكر عشان تفاعل الخميرة. ورح نحتاج نص كاس من زيت الزيتون. في حال ما بدكم تستخدموا زيت الزيتون أكيد ممكن تستخدموا الزيت النباتي، بس نكهة زيت الزيتون رح تكون أطيب. أول ما أشوف عند الخميرة فارت رح ننزل الطحين. رح نحتاج هون 3 كاسات من الطحين. ورح نحتاج بالوصفة هاي كمان معلقتين كبار من النشا. طبعا النشا عشان يعطي قرمشة لأصابع البسكوت. معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البيكنج باودر. آخر إشي هون رح أحط 4 ملاعق كبار من الزعتر. الزعتر اللي أنا استخدمته هون هو زعتر أخضر بلدي. في حال مش متوفر عندكم أو ما بدكم تستخدموا الزعتر ممكن تستبدلوه بالسمسم المحمص. بتحطوا 4 ملاعق كبار. هلا هون بعجنهم كثير منيح مع بعض حتى تلم معي العجينة وتتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. هيك عندي العجينة صارت جاهزة. بتركها ترتاح. طبعا هون رح اتركها ترتاح نص ساعة، ولازم تغطوها حتى ما ينشف معكم وجه العجينة. وبهاي الفترة رح احضر لها عجينة البسكوت المالح. بالنسبة لعجينة البسكوت المالح هون رح نحتاج 100 جرام من الزبدة، طبعا تساوي عندي نص كاس. ورح نحتاج نص كاس من الزيت النباتي. هلا هون رح اخلطهم كثير منيح مع بعض. في حال مش متوفرة عندكم الزبدة او ما بدكم تستخدموها ممكن تستخدموا السمنة، بس استخدموا نكهة كثير طيبة من السمنة لانها رح تبين نكهتها بالبسكوت. رح نحتاج هون بيضة. طبعا رح استخدم صفار البيض مع العجين. بياض البيض رح اخليه حتى ادهن فيه وجه البسكوت. رح نحتاج معلقة صغيرة من الخل. في حال ما بدكم تستخدموا الخل ممكن تستبدلوه بالخردل، بيعطي نكهة طيبة. بخلطهم كثير منيح. ورح نحتاج هون معلقتين كبار من الجبنة. بالنسبة للجبنة هون أنا استخدمت الجبنة السائلة. في حال مش متوفرة ممكن تستخدموا الجبنة المثلثات. بتهرسوا على جنب 3 قطع وبتحطوها مع الخليط. رح نحتاج نص معلقة صغيرة من المحلب المطحون، معلقة صغيرة من الملح، معلقة ونص من النشا. كمان هون النشا عشان يعطي قرمشة للبسكوت. رح أحط معلقة صغيرة من حبوب الكمون، بالإضافة لكاس من الطحين. بخلطهم مع بعض في البداية. وهلا هون رح أنزل نص كاس من المي. طبعا عندي المي رح تكون بدرجة حرارة الغرفة. أنا بفضل إنكم تعملوا هاي الخطوة في البداية، بتخلطوهم كلياتهم مع بعض، بعديها بتنزلوا كل كمية الطحين اللي ضلت. طبعا هون إحنا رح نحتاج كمان كاستين من الطحين. هيك عنا المكونات بتكون اتجانست مع بعض. وبعديها هون رح أنزل الطحين. رح نحتاج كاستين من الطحين. ورح نحتاج هون معلقة صغيرة من البيكنج باودر. وهلا هون رح ألم العجينة. مقدار العجينة عندي هون رح يكون 3 كاسات من الطحين، نص كاس من المي، كاس من الدهن مقسوم بين الزبدة والزيت النباتي، على معلقة صغيرة من البيكنج باودر. هيك عندي العجينة جاهزة. طبعا هون رح اتركها ترتاح. رح اغطيها ورح ادخلها الثلاجة. بتركها نص ساعة بعديها بشتغل فيها حتى ترتاح عندي العجينة. هون رح اشتغل بعجينة الزعتر. طبعا هيك عندي بعد ما ارتاحت عجينة جدا رائعة. طبعا لون العجينة من لون الزعتر. هلا هون رح اقسم العجينة لقسمين. طبعا بسهل عليكم الشغل. وهلا هون رح افردها. رح افردها على شكل مستطيل. عندي هون الاطراف الزايدة رح اشيلها. طبعا برجع بجمعها وبشتغل فيها. هون رح ادهن وجه العجينة بالبيض حتى نرش الزعتر. طبعا حتى يمسك معنا الزعتر. زي ما حكيت لكم اذا ما بدكم تستخدموا الزعتر ممكن تستخدموا السمسم، ممكن تستخدموا حبة البركة، ممكن تحطوا ينسون شومر زي ما بدكم. هون رح اكبس شوي الزعتر على العجينة. وبعدين هون رح ابلش اقطع فيها.
راح أقطعها على شكل أصابع. راح أخذ كل قطعة عجين وألفها بهاي الطريقة، وبعدين هون راح أحطها على صينية مفروشة ورق زبدة. طبعا هاي القسم الثاني من العجينة نفس الشي، فردتها دهنتها بيض ورشيت عليها زعتر، وراح أقطعها على شكل أصابع صغيرة. طبعا حجم الأصابع زي ما بدكم، بتحبوا تعملوها كبيرة، بتحبوا تعملوها صغيرة، حجم وسط بيرجع لكم. هون قبل ما أدخل الصواني الفرن راح أرجع أدهن قطع العجين بكمية البيض اللي ضلت معي، وبعدين هون راح أدخلها على فرن درجة حرارة 180 الرف الوسط من تحت حتى تتحمر معي. هيك عندي كمان عجينة البسكوت بعد ما ارتاحت، زي ما حكيت لكم أنا هون ريحتها بالثلاجة، وهلا هون راح أفردها. طبعا هون راح أعمل خطوة كثير حلوة ممكن تعملوها بأي عجينة بسكوت مالح. طبعا هون راح أفرد كل العجينة، وبعدين هون راح ألفها على شكل رول. بلف كل العجينة وبرجع هون بفردها. بهاي الطريقة بتكون عنا البسكوت من جوا على شكل طبقات. زي ما حكيت لكم هاي الطريقة ممكن تستخدموها بأي عجينة بسكوت مالح. رجعت طبقتها زي هيك على بعض، بحطها بصحن على جنب، بتركها ترتاح ربع ساعة، وبعديها بشتغل فيها. إذا ما بدكم تستخدموا هاي الخطوة برجع لكم، بس هي بتعطيكم طبقات جوا حبات البسكوت. هلا هون بفرد كل قطعة. إذا ما حبيتوا تستخدموا الكمون مع عجينة البسكوت ممكن تحطوا الحبوب اليانسون والشومر مثل ما بدكم، بس هو الأطيب إنكم تحطوا يا إما كمون أو يانسون. بشيل الأطراف الزايدة، وهون بدهن وجه العجينة ببياض البيض، وبعدين هون رح أرش كمية من السمسم الأبيض. ممكن تحطوا سمسم أبيض، ممكن تحطوا كمان حبة البركة، الحبوب اللي انتوا بتحبوها. رح أرجع هيك أكبسهم شوي على بعض، بعدين هون رح أبلش أقطع فيها. التشكيل ذوق شخصي، يا اما بتقطعوها على شكل اصابع، يا اما بتقطعوها على شكل دوائر، حسب القطع المتوفرة عندكم وحسب الشكل اللي انتم بدكم اياه. هون بحطهم على صينية مفروشة ورق زبدة. طبعا هون قبل ما ادخلهم الفرن رح اعمل فيهم تشكيلة بالعود الخاص للشوي. وهيك عندي الصينية صارت جاهزة، بدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 180 من تحت، وأول ما أشوفها إنها بلشت تتحمر عندي من تحت وتاخذ لون ذهبي بشغل الشواية من فوق. ونفس الشي لأصابع البسكوت، أول ما تتحمر معنا من تحت بنشغل الشواية من فوق. طبعا الرف رح يكون على الرف الوسط. هيك عندي طبعا صينية الأصابع الزعتر المالحة أول ما طلعت من الفرن. ما شاء الله عجينة جدا رائعة وريحتها جدا شهية. أصابع بسكوت مقرمشة بطريقة بسيطة بدون تعقيد، ونفس الشيء البسكوت المالح بجد رائع. بتمنى إنه الوصفة عجبتكم، وبتمنى كثير إنكم تجربوها وتحكوا لي عن النتيجة اللي طلعت معكم. وهيك عنا الوصفة خلصت، وهيك عنا الفيديو خلص. بتمنى إنه الوصفة عجبتكم، بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة، عجبكم الفيديو، ما تنسوا دعم القناة والاشتراك فيها، ويعطيكم ألف عافية.